السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط، وعودة أخرى إلى الحرب الروسية الأوكرانية وتحديدا إلى جبهات دونيتسك. وضمن هذه الجبهات نتكلم اليوم عن جبهة باخموت، وهذه الجبهة التي ما زالت القوات الروسية تحاول الاقتراب من مدينة باخموت منذ عدة أيام. وقبل عدة أيام كما قلنا أن القوات الروسية حاولت أن تقترب من جنوب باخموت ووصلت إلى أطرافها الشرقية. اليوم هناك خبر وننقله عن موقع ساوث فرونت الروسي يقول: يوم 9 يوم أمس من شهر أغسطس آب سيطرت القوات الروسية على مصنع كبير في محيط مدينة سوليدار، وهذا المصنع يعتبر أكبر مصنع لصناعة الجبس ومواد البناء في أوكرانيا، ويقع إلى الشمال الشرقي من مدينة باخموت وتحديدا على أطراف قرية سوليدار. وسنلاحظ ذلك من خلال الخرائط لكي نفهم ما هي خطط القوات الروسية، وخصوصا بعد أن اقتربت من شوارع مدينة سوليدار. هذه هي جبهة سوليدار التي تقع إلى شمال شرق مدينة باخموت، وهي تقع ضمن مقاطعة دونيتسك أو الأطراف الشمالية لمقاطعة دونيتسك. هذه نظرة عامة على جبهة دونيتسك وتحديدا شمال دونيتسك وحول مدينة باخموت وكراماتورسك وسلوفيانسك. ونلاحظ أن القوات الأوكرانية تركز أكبر ما يمكن من القوات من أجل الدفاع حول سيفريكس وشمال باخموت وكذلك شمال كراماتورسك وتحديدا شمال مدينة سلوفيانسك. وهناك عدة فرق منتشرة في هذه المنطقة. لو نلاحظ حول مدينة سيفريكس هناك لواء مشاة ميكانيكي أو مشاة آلي شمال المدينة، وإلى الجنوب منها أيضا لواء مشاة، وأيضا كتائب مدفعية أو كتيبة مشاة جبلية، وكتيبة مشاة قوات خاصة، وأيضا كتيبة مشاة بحرية، كلها تنتشر حول مدينة سيفريكس. أما بالنسبة لمدينة باخموت فهناك كتيبة مشاة مشتركة تدافع عن مركز المدينة، وهناك لواء مشاة آلي أو ميكانيكي إلى الجنوب منها، إضافة إلى لواء مدرع شمال المدينة، وخلف المدينة بالعمق أيضا هناك لواء مدرع آخر، ولواءان من المشاة أيضا خلف مدينة باخموت، أي أنها تقريبا أكثر من 3 فرق منتشرة حول سلوفيانسك وسيفريكس وباخموت. نعود إلى جبهة باخموت وتحديدا منطقة سوليدار التي اقتربت منها القوات الروسية يوم أمس. هذه هي مدينة سوليدار، تقع في هذه المنطقة على الطريق الرابط ما بين مدينة باخموت تجاه ليسيشانسك، وأيضا هناك طريق آخر موازي لها من باخموت نحو مدينة سيفريكس. وكما قلنا نلاحظ أن هناك لواء مشاة إلى الشمال من مدينة سوليدار، وأيضا كتيبة مشاة جبلي، وأيضا كتيبة مشاة خفيفة، وإضافة إلى متطوعين من جيش المتطوعين الأوكراني. وكما قلنا خلف مدينة باخموت مباشرة هناك لواء مدرع احتياط بالعمق للدفاع عن مدينة باخموت وكذلك عن مدينة سوليدار. الذي حصل قبل 3 أيام، تمكنت القوات الروسية من التقدم من مدينة بيكروفسكا ووصلت إلى أطراف مدينة باخموت، اقتربت منها يوم أمس. اليوم أو يوم أمس تحديدا والساعات الماضية القوات الروسية تحاول أن تقترب من مدينة سوليدار، وهذه هي جبهة سوليدار. وهناك منطقة صناعية مهمة جدا تقع على أطراف مدينة سوليدار. تمكنت القوات الروسية يوم أمس وتحديدا القوات الشيشانية من دخول هذه المنطقة الصناعية على غرار دخول المنطقة الصناعية منطقة أزوت في مدينة سيفرودونسك، لأن القوات الأوكرانية تتحشد دائما في المصانع، وخصوصا بعد أن تم إخلاؤها من قبل العمال والمدنيين، وأصبحت بذلك منطقة عسكرية وتدافع عنها القوات الأوكرانية بشدة. لذلك منذ عدة أيام القوات الروسية تحاول أن تقترب من المنطقة الصناعية، ويوم أمس تحديدا تمكنت القوات الروسية من دخول هذه المنطقة الصناعية على أطراف مدينة سوليدار. والقتال الآن أصبح على أطراف أو داخل شوارع المناطق الجنوبية
أو الشرقية لمدينة سوليدار، وبذلك تقترب القوات الروسية من مدينة سوليدار بعد أن سيطرت على المنطقة الصناعية في هذه المنطقة. السؤال هو الآن: ما هي الخطوة المقبلة للقوات الروسية بعد أن سيطرت على هذه المنطقة الصناعية؟ من المؤكد أنها سوف تقتحم سوليدار أو تجتازها من أجل التقدم شمال مدينة باخموت. مدينة باخموت تقع في هذه المنطقة، وهناك مفترق طرق مهم جدا يؤدي إلى كراماتورسك وسلوفانسك وأيضا إلى مدينة سيفريكس. والوصول إلى هذه المنطقة أيضا منطقة صناعية ومنطقة مهمة، وأيضا منطقة تقاطع طرق مهمة جدا، فيما لو وصلتها القوات الروسية فإنها سوف تعزل باخموت عن سيفريكس وكذلك عن كراماتورسك. وبذلك من الممكن أن تكون الخطوة المقبلة للقوات الروسية إما التقدم من الشمال أو التقدم من الجنوب، وقد يكون الاحتمال الأول هو التقدم من سوليدار نحو تقاطع الطرق المهم الذي يقع شمال مدينة باخموت، وهناك تقاطع طرق برية إضافة إلى تقاطع طرق للسكة الحديدية، والسيطرة عليهم معنى ذلك عزل مدينة باخموت عن المناطق الشمالية تجاه كراماتورسك وتجاه سيفريكس في هذا الاتجاه. هذا الاحتمال الأول. أما الاحتمال الثاني هو الهجوم من الجنوب من مدينة كلينوفا وإحاطة مدينة باخموت من الناحية الجنوبية. وأيضا من الممكن أن تقوم القوات الروسية باقتحام المدينة مباشرة، وأنا أستبعد هذا الاحتمال لكونه سوف يكون مكلف جدا، وخصوصا في قتال المدن وحرب الشوارع، ولذلك أتوقع أن يكون الهجوم من الشمال أو من الجنوب من أجل تطويق مدينة باخموت أو من الاتجاهين بآن واحد. إذا هذا الذي حصل خلال الساعات الماضية في جبهة شمال باخموت، وتحديدا قرب قرية سوليدار، وهي تقع على الطريق المؤدي شمالا نحو سيفريكس. في الختام، لو أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب دعما للقناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الحرب الروسية الأوكرانية من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.